ما زلت وإياكم في محاولة لاستكشاف الخلل اللي واقع في أمتنا، لعل وعسى أحد من الجيل الجاي ويحاول يصلح هذه الأخطاء اللي احنا قاعدين نعيش فيها. الدين الإسلامي يا جماعة دين رحمة، دين الاتيكيت والخلق، لكن احنا مع الأسف خلطنا مع الدين الأخلاق العشائرية البدوية الجلفة، رغم أن المفروض البداوة يتم يعني خلاص القضاء عليها، ما في بداوة، يتحولون الناس كلهم إلى الحالة المدنية، لكن البعض مع الأسف الشديد يصر على الأمور العشائرية البدوية اللي تخالف الدين وتسبب لنا مشاكل. مثلا على سبيل المثال، الدين يبيح لي أن أنا إذا جاي أتزوج وحدة، جاي أبي أتقدم لها، يحق لي أني أشوفها. هذا الدين يقول، يعني ما أعتقد أنكم أنتم أكثر غيرة من النبي صلى الله عليه وآله على نساء الأمة، لكن لمن يجي أبو البنية هذه بأحكام عشائرية، رغم أنه هو كونه من المتدينين، ويقول لا ما يشوفها، هذه من الأمور. طبعا قاعد أضرب مثل، ولا أنا مو جاي أخطب واحدة، الحمد لله أنا متزوج وعندي عيال وميت فل وحلاوة، لكن احنا قاعد نقول عن هذه الأمور اللي قاعد يتعرضون لها بعض إخواني. وعدتكم في الحلقة اللي فاتت أن احنا نتكلم عن مقالة عن التعامل اللي عاملوه الإيرانيين للعراقيين اللي كانوا عايشين في إيران فترة الثمانينات والتسعينات. لكن قبل لا أدخل في الموضوع هذا، نحب شوية نضيف شيء من الطرافة، لأن احنا من يوم يعني خلصنا كتب كشمش، وكشمش النحيس ما دز لي شو اسمه الكتاب ماله اللي طلبته منه نحيس كشمش، شو تسوي فيه؟ الظاهر مو عاجبه تغنية كشمش، مع ان انا دزيت له المسرحية مات كشمش، ومتأكد انه هو شافها واستانس، ويمكن قاعد يغني مع الاطفال كشمش وقاعد يصفق، لكن بعد الناس نحيسة. فنبي نذكر مقالة من المقالات فيها بعض الأعراف العشائرية البايخة، مثل هذا العرف مال الزواج، يعني كنوع من الطرفة كذي. بعدين ندخل على موضوع معاملة الإيرانيين، وإحنا في هذا البرنامج نحاول نصلح الخلل، سواء كان هذا الخلل فينا أو في العلماء، لأن إحنا هدفنا أن نخلق جيل يكون عارف مواضع الخلل فيقدر يعالجها.